مع بزوغ نجم الإمبراطورية العثمانية إثر الفتح العظيم لمدينة القسطنطينية عاصمة الدولة البيزنطية، انتقل الثقل العثماني تجاه الغرب أكثر، واندفعت الجيوش العثمانية نحو أوروبا لنشر الإسلام فيها، فخاضت معارك ضارية أسفرت عن سقوط الكثير من الدول الأوروبية في أيديها، لا سيما في عهد السلطان العثماني سليمان القانوني، إلى جانب تمكن القائد خير الدين بربروس التابع للدولة العثمانية من إنقاذ المسلمين في الأندلس، الأمر الذي استفز الأوروبيين الذين استشعروا الخطر على عروشهم. ثم جاء اتصال البابا بول الثالث بزعماء أوروبا لدعوتهم إلى تكوين تحالف أوروبي صليبي لمواجهة المسلمين، وهكذا بدأت الاستعدادات لواحدة من أقوى وأشرس المعارك البحرية في التاريخ، والتي عرفت بمعركة بريفيزا. في فيلمنا الوثائقي هذا سنختم معكم سيرة القائد خير الدين بربروس التي كللت بإنجازات كبرى لا تقل عن إنجازاته في إنقاذ مسلمي الأندلس. ابقوا معنا للنهاية. نرحب بآرائكم ومقترحاتكم التي تتوافق مع سياسة قناتنا فيما هو مرتبط بالمواضيع التي من الممكن أن نعرضها عليكم. شكرا لكم. أصبح خير الدين بربروس كابوسا يبعث على الرعب في الممالك الأوروبية التي أطلقت عليه لقب ملك الشر، لا سيما الإمبراطورية الإسبانية، بعد أن أفسد بربروس لهذه الدول والممالك مخططاتها في اضطهاد المسلمين، وأخذ ينتزع منها مستعمراتها في الجزائر وتونس. ثم جاءت الفرصة التي وجدها سانحة للقضاء على خير الدين بربروس ووقف المد العثماني على الدول الأوروبية في الوقت نفسه، إثر الدعوة التي أطلقها البابا بول الثالث بتكوين تحالف صليبي لتدمير الأسطول العثماني في البحر المتوسط والقضاء على أسطورة خير الدين بربروس. لم يتردد الأوروبيون في تلبية نداء بابا روما، فحشدت الدول الأوروبية من إسبانيا والنمسا وألمانيا وجنوى والبرتغال والبندقية أسطولا ضخما عرف حينها بأسطول العصبة المقدسة، حيث تكون من 600 سفينة تحمل قرابة 60,000 جندي تحت راية إمبراطور إسبانيا شارل الخامس بقيادة البحار الإسباني أندريا دوريا. كما انضم إلى هذا التحالف واحد من أشرس التنظيمات في محاربة المسلمين ممن كانوا يعرفون بفرسان مالطا. ما إن علم خير الدين بربروس بأخبار التحالف الصليبي حتى جمع أسطوله الذي كان مكونا من 122 سفينة فقط تحمل 22,000 جندي فقط، وتوجه فورا بأسطوله من بحر إيجه صوب الساحل الغربي لليونان المطل على البحر الأيوني. أمر بربروس باحتلال ميناء أكتيوم اليوناني وتحصينه، ونصب المدفعية العثمانية فيه بكثافة، وبعد أيام حاول الأوروبيون القيام بإنزال بري لاحتلال ميناء بريفيزا، لكن محاولاتهم تلك ذهبت أدراج الرياح لصلابة مقاومة الحامية العثمانية، الأمر الذي اضطر أندريا دوريا للابتعاد أميالا عن الساحل خارج مدى المدفعية العثمانية، وذلك في ليلة 28 من سبتمبر عام 1538. وعكف مع مستشاريه على وضع خطة هجومية لاستدراج أسطول خير الدين بعيدا عن القلاع الساحلية التي تحمي ظهره. لكن وقبل اتخاذ أي خطوة لمواجهة العثمانيين، فوجئ الأوروبيون فجرا ببعض القطع البحرية العثمانية تنقض عليهم بضراوة بزعامة القائد توغروت باشا، مما أحدث ارتباكا دام ساعات في الأسطول الصليبي. رغم تفوقه العددي الكاسح، ما لبث أندريا دوريا أن استعاد توازنه ووزع سفنه في اتجاهات مختلفة، وبدأ هجومه المضاد محاولا استدراج القوة الرئيسية من أسطول خير الدين إلى عمق البحر، حيث تظهر ميزة التفوق العددي للأوروبيين. استمر القتال الضاري بين الأسطولين عدة ساعات، ورغم الفارق الرهيب في العدد لصالح الأوروبيين إلا أن خسائرهم كانت فادحة. تذكر المصادر التاريخية أنه قتل وأصيب الآلاف من قوات التحالف الأوروبي، وأسر أكثر من 3,000 منهم،
كما تمكن العثمانيون من تدمير 13 سفينة معادية وتم إغراقها في البحر، واستولوا على 36 سفينة أخرى، في حين كانت الخسائر العثمانية متمثلة في مقتل حوالي 400 من الجنود وإصابة ضعفهم. ورغم إصابة العديد من السفن العثمانية بشكل جسيم بنيران مدفعية السفن البندقية بشكل خاص، فإنه لم يسجل غرق أي منها. في النهاية اضطر أندريا دوريا إلى الانسحاب بعد 5 ساعات فقط من القتال، ليكتب النصر بذلك للأسطول العثماني بقيادة خير الدين بربروس، الذي ما لبث أن ضم المزيد من جزر بحر إيجه والبحر الأيوني إلى الإمبراطورية العثمانية. ولم يكن له أي منازع حقيقي في البحر، في حين تملك الأوروبيون الفزع بعد هزيمتهم الساحقة في معركة بريفيزا، وامتلأت نفوسهم بالمرارة وهم يرون سفن الأسطول العثماني التي ظلت تجوب مياه البحر الأبيض المتوسط دون وجود أي قوة بحرية تستطيع ردها أو صدها. في كتاب الإسلام في العصر الحديث للمؤرخ كانتويل سميث، يقول سميث: كما ترتب على تلك المعركة أن أجبرت جمهورية البندقية عام 1540 على توقيع معاهدة سلام مذلة مع العثمانيين، تعهدت بموجبها بدفع تعويض قيمته 300,000 دوكا نظير اشتراكها في الحرب ضد العثمانيين، إلى جانب الاعتراف بالسيادة العثمانية على العديد من الأقاليم اليونانية التي كانت خاضعة سابقا لهيمنة البندقية. بعد أن أصبحت الدولة العثمانية إمبراطورية عظمى يحسب لها 1000 حساب، بدأت بعض الدول الاستعانة بها للتصدي لأعدائها، وعلى رأس تلك الدول مملكة فرنسا التي وجدت نفسها مضطرة للتحالف مع الدولة العثمانية لمواجهة الخطر الإسباني الذي يهددها. كان ذلك بعد انتصار القوات الإسبانية على القوات الفرنسية في معركة بافيا سنة 1525، وأسرهم ملك فرنسا فرانسوا الأول، وإجباره على توقيع اتفاقية مدريد التي أذلت ناصية الفرنسيين بسبب ما تضمنته من الكثير من التنازلات لصالح الإسبان. بعث الملك فرانسوا إلى السلطان العثماني سليمان القانوني برسالة يطلب منه فيها تقديم يد المساعدة لمواجهة عدوهم المشترك المتمثل في الإمبراطور الإسباني شارل الخامس. ولما كانت الدولة العثمانية تربطها علاقات طيبة مع المملكة الفرنسية، فقد وافق السلطان سليمان القانوني على تقديم يد العون للفرنسيين، وعقد بين الطرفين تحالف مشترك، ليكون بذلك أول تحالف من نوعه غير إيديولوجي دبلوماسي بين إمبراطورية مسيحية وأخرى مسلمة، الأمر الذي أغضب الكنيسة الكاثوليكية التي وصفت ذلك بالتحالف الأثيم، لكن الملك فرانسوا لم يلق بالا لذلك. من جانبه وجد السلطان سليمان القانوني أن أفضل من يعتمد عليه في مثل تلك المهمة هو قائد الأساطيل العثمانية خير الدين بربروس، فأمره بالإبحار بأسطول مكون من 100 سفينة و30,000 جندي لمساعدة الفرنسيين في تحرير مدينة نيس. وبالفعل تحرك بربروس من اسطنبول في 28 من مايو عام 1543، واستولى في طريقه على مدينتي مسينا التابعة لصقلية وريجيو الإيطالية. وعند وصوله إلى ميناء طولون رفعت الأعلام العثمانية على السفينة الفرنسية المستقبلة لهم، وأطلقت المدافع تحية للعثمانيين. واتحد الأسطول الفرنسي المكون من 44 سفينة مع الأسطول العثماني تحت قيادة بربروس، وتحرك الأسطولان المتحدان إلى ميناء نيس الفرنسي، ونجح في استعادته في 22 من أغسطس عام 1543. بعد هذا النصر عرض ملك فرنسا على بربروس إقامة قاعدة عثمانية في ميناء طولون الفرنسي لحماية فرنسا من هجمات الإمبراطورية الرومانية مقابل مساعدة العثمانيين بتحرير تونس. وبعد موافقة السلطان العثماني قبل بربروس بهذا العرض، وهكذا تم إخلاء ميناء طولون من جميع سكانه
بأمر من الحكومة الفرنسية، ورفع عليها العلم العثماني. وما لبثت أن تحولت مدينة طولون إلى مركز عسكري ضخم للحملات العثمانية، ليستمر التحالف العثماني الفرنسي قرابة 3 قرون، حتى جاء نابليون بونابرت وقام بمهاجمة مصر التي كانت تابعة للدولة العثمانية عام 1798، لينتهي بذلك التحالف العثماني الفرنسي. تابع القائد بربروس حملاته البحرية على السواحل الإسبانية والإيطالية حتى وافته المنية في 4 يوليو عام 1546، ليسدل الستار بذلك على واحد من أعظم القادة الإسلاميين في التاريخ. رغم محاولاتهم الدؤوبة لتشويه صورته، إلا أن ذكر القائد خير الدين بربروس لا زالت حاضرة في أذهان الأوروبيين، ولا أدل على ذلك من أن الهولنديين قد أقاموا تمثالا له على قمة مبنى بلدية مدينة ليدن، تقديرا لحمايته لهم من الإسبان.